اسود يا نهار اسود. يعني احنا مش في مصر؟ احنا مش في مصر؟ يعني مش خمره مغشوشه ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه. طب صحيح عليكم النبي، اوعوا تكونوا بتهزروا. هزار ايه يا اخينا انت؟ هو حد هنا فاضي يهزر معاك؟ بالراحه يا شروق، انا عاوز افهم منه. وانا عايز افهم، انا مش عارف هي بتتدخل ليه. انا مش فاهم. خلاص خليك معايا انا دلوقتي. القلعه بتاعتك دي هي القلعه اللي في مصر ولا قلعه في اي بلد؟ ايه القلعه في اي بلد؟ عرفني قلعه في اي بلد. ما قلعه مطرح ما قلعه. انا كنت واقف بتفرج عليها. هي مين دي؟ انا عارف اللي انت بتقول عليها دي. انا اقصد القلعه. القلعه بتاعت صلاح الدين ايبك. ايوه في مصر. هنا اهو. انت تصابك؟ ما قلنا لك هنا مش مصر. وبعدين يا شروق، انا مش عارف مالها الست الدرفوسه. مالها ومالها الست الدرفوسه؟ مش عارف انا. خلاص خلاص. مين دي يا عم الحاج؟ دي بنتي. يا راجل ومين ده؟ ده بابا. يا راجل ما تحترم نفسك يا انت. اعترف نفسك، شاور انت فين على الخريطة دي؟ اهو في